هو بدا يضحك، قال لي نطلب منك حاجة وحده، هز الكم ديال التريكو ديالك ووريني ال bras ديالك، وانا نهز الكم وانا نوريه ال bras. هو يتخلع، ما بان ليه لا compteur لا كود لا والو. هو يقول لي ما يمكنش، ما كاينش شي واحد ما عندوش compteur ديالو في ال bras ديالو. وانا نقول لي ما فهمتش علاش دوي ليا، ولكن الحاجة الوحيدة اللي تقدر تقول لي باين عندك 60 عام ولا 65 عام، وباينه فيك كتكون عشتي في 2020، donc كتعاود لي شنو طرا من 2020 حتى لدابا باش نفهم شنو طاري. قال لي في الاخر ديال 2021 غيتبدل العالم كامل، ولا كنتي انت جاي من 2020 غادي تعرف بلا ضربات واحد الجائحة سميتها كوف 47. في الاول ما كانتش تقتل عباد الله بزاف، تتقتل disons واحد 1% ديال la population، ولكن les labos ديال العالم كاملين بداو تيتسابقوا باش يخرجوا اللقاح لهاد الجائحة هادي. وفي الاول ديال 2021 غادي يخرجوا 10 ديال les vaccins ويتيستاهم في عباد الله كاملين، غيلقحوا العالم كامل. ولكن بعد 8 شهور بقى هاد الكوف 47 تيقتل عباد الله واخا دايرين ال vaccin، حيت كانت muta وهادوك 10 les vaccins ما بقاو صالحين حتى شي حاجة. في الاخر ديال 2021 واحد labo سميتو تريتون ميريكاني غيخرج واحد اللقاح تيقضي على الامراض كاملين، ومنهم هاد الفيروس ديال كوف 47. وعاوتاني غيلقحوا الناس كاملين بهاد ال vaccin هذا، والناس غيعرفوا من بعد بلا خاصهم يديروه كل عام، واللي ما داروش تيموت. هو يقول لي العالم تبدل بزاف، ما بقاش كما خليتيه، ولا في old US هي l'Europe و new US هي الميريكان. قال لي l'Afrique و l'Asie ما بقى ساكن فيها حتى شي واحد. قال لي في 2025 ناض صداع بيناتهم، والميريكان بغات تحبس تريتون على l'Afrique وعلى l'Asie، وماتوا الناس كاملين بعد عام. donc l'Afrique و l'Asie ولاو عسحاري وغابات تيستعملوهم باش ياخذوا منهم الثروات ديالهم، وما ساكن فيهم حتى شي واحد. وقال لي في l'Europe ولا في الميريكان ما بقاوش الدول، كاينه دولة وحده هي USA، وال chef ديالها هو تريدون، كان هو ال directeur ديال هذاك ال laboratoire اللي خرج هذاك اللقاح تريدون في 2021. هو يقول لي في هذا العالم اللي عايشين فيه ما بقاتش فيه شي حاجة سميتها الفلوس، تتخرج تخدم 8 السوايع وتيخلصوك 8 السوايع ديال النعاس، تيزيدوهم لك في la jauge اللي عندك هنايا في ال bras ديالك. donc كلشي obligé يخدم باش يربح السوايع ديال النعاس، ولا ما خرجتيش تخدم تقدر تموت بعد سيمانه ولا جوج بقلة النعاس. وقال لي بالنسبة للماكله واللبس تيجي الدرون يوميا تيحطنا الوجبات ديالنا، وترجع كل شهر باش نعطيو الحوايج القدام وتعطينا حوايج جداد. donc ما تنضربوش حسب الماكلة واللبس، الحاجة الوحيدة اللي خاصنا نخدموا عليها هي السوايع ديال النعاس ديالنا. وقال لي هنا في نيويورك كاينين بزاف ديال الناس لاباس عليهم، عندهم شي 250 مليون ساعة ديال النعاس في ال compteur ديال ال bras ديالهم. donc ني تيموتو تعطيهم لولادهم ولا الفاميلات ديالهم، هادوك عمرهم ما تيخدموا، donc عايشين السعادة. هو يعري لي على ال bras ديالو وانا نشوف النمرة 16، قال لي باقا لي 16 ساعة ديال النعاس، يعني كل ليلة خاصني نعس 4 ديال السوايع باش نجيب نهار السبت هو نهار ديال الخلصة. كان تيهضر معايا وتيشوف في المكانة ديالي، هو يقول لي بغيت نسولك واش هذيك المكانة ميكانيك ولا digital، دايرة انت بحال الميكانيك بحالك. قلت له هذه مكانه ميكانيك جايبه معايا من 2020. هو بقى يشوف فيها، قال لي هذيك المكانة ساويه بزاف هنايا في 2040، ما بقى حتى شي واحد عنده بحال هذيك الماكن، ولا دينا ل des boutiques ديال ال contrebande تقدر تجيب لك 1000 ساعة ديال النعاس. وانا نشوف فيهم نضحك، قلت له انا ما عنديش مشاكل ديال النعاس، ما عندي لا compteur لا والو، وكما قلت لك جاي من 2020، ولكن الا بغيتي هذه المكانة نقدر نعطيها لك. الحاجة الوحيدة اللي نطلب منك هي نريح معاك هنايا en attendant على ما نلقى راسي شي حل. ترسمات لي واحد السعادة في وجهه وما تيقش، وانا نحيد المكانة من يديا وانا نحطها ليه فوق الطابله، قلت لي هاد المكانة ديالك دابا. بقينا تنهضروا شي 3 ديال السوايع، وجات الوقيته ديال النعاس، هو يديني la chambre ديالي، قال لي نعس على خاطرك، انا غنفيق من هنا واحد 4 ديال السوايع ونحاول ما نديرونجيكش. وانا نقول لي عطيتك واحد المكانة قلتي لي ساويه 1000 ساعة ديال النعاس، نعس مع راسك هاد الليلة، وغدا الصباح ني نفيقو نمشي انا وياك للبوتيك وبيعها وخذ هذيك 1000 ساعة النعاس وعيش الحياة. بان لي عاوتاني فرح في وجهو، كان خايف نرجع للقرار ديالي وناخذ المكانة، وانا ناكد ليه بلي المكانة ولات ديالو، ومشينا نعسنا حتى 10 ديال الصباح. الغد لي غنوض مع 9:30 ديال الصباح، حيت سمعت شي تقرخي في الكوزينة. ملي غنخرج من البيت غيبان ليا جوزيف. جوزيف هو هذاك السيد اللي استقبلني في دارو، كان تيوجد في الفطور. يلا جاب لي ال drone ال paquet ديال الفطور ديالو، فيه الخبز والزبده و les couques والقهوه. كان وجهو فيه بزاف ديال الحيوية والنشاط. قلت ليه باين عليك فرحان بزاف هاد الصباح هذا. هو يقول لي اول مرة غادي نعس 8 ديال السوايع، ماشي 4 سنين ماشي 5 سنين هادي. قال ال maximum اللي كنت ناعس هي 5 ديال السوايع. قال لي تندوز حياتي كاملة تن économiser في السوايع ديال النعاس. هو يقول لي j'espère ما رجعتيش في كلمتك على المكانه، حيت كيما شتي باقي ليا 8 سوايع في ال compteur وباقا encore 3 ايام. قلت لك المكانة ديالك غنفطرو ونخرجو نبيعوها. تمينا غادي في الشوارع ديال نيويورك توصلنا ل Times Square فين كاين هذيك البوتيكا، تيشري اي حاجة قديمة وعندها ال valeur وتيصرفها لعباد الله بسوايع ديال النعاس. كانوا الناس غادي بشوية عليهم وما كاينش هذاك الجرا والغوات ولا sirènes اللي شفت البارح بالليل. غادي ندخلوا للبوتيكا ديالنا وبالدخله واحد الراجل شارف غايقول لهداك جوزيف قلت لك سير في حالك ما تبقاش تجي عندي، ما تنديروش كريدي في هاد الدار هادي. وجوزيف ما زادش مع الهضرة، هو يجبد ليه المكانة ويوريها ليه. وهداك الشارف مشى تيجري يسد الباب وهبط واحد ال rideau وقالنا تبعوني. مشينا l'arrière ديال البوتيك وكانت واحد الطويبله وحنا نريحو. هو ياخذ المكانة وبقى تي examiner فيها بزاف بحال شي horloger ولا شي واحد تيصوب الساعات، ويتاكد بلا ميكانيك، يعني ماشي شي copie ولا شي حاجة. هو يقول لي شحال بغيتي فيها؟ هو يقول لي جوزيف بغيت فيها 1000 ساعة ديال النعاس. قال لي انا نعطيك فيها 500. وجوزيف هو ياخذ المكانة وهو قال يلاه نمشيو في حالاتنا. هو يتلاح عليه هذاك الشارف شدو من يديه، قال لي جلس نهضروا. بقاو تيتزايدوا هو وياه في الثمن، وجوزيف ما عتقوش، كان عارف la valeur ديال هذيك المكانة، يقدر يصرفها facilement ب 1200 ساعة ديال النعاس. هو يقول لي هذاك الشارف OK، ولكن عزل ال pack اللي بغيتي، يا اما تاخذ 1000 ساعة الظلمة ما كاين الاحلام لا والو، بغيتي ال pack الثاني فيه احلام زوينة ولكن فيه 700 حلم، وبغيتي ال pack luxe فيه الدريات كل ليلة غادي تحلم باحسن دريه في العالم. هو بقى يشوف فيه جوزيف، قال لي عندي 63 عام ما عندي لا ندير لا دريات لا والو، عطيني pack تاع الظلمة 1000 ساعة. وهذاك الشارف يحل واحد ال tiroir صغير ويجبد واحد ال pistolet ويلصق واحد la puce في ال bras ديال جوزيف، ويتبان ليا les heures de sommeil غادي تيطلعوا حتى وصلات ل 1800، 8 السوايع اللي كانوا بقاو ليه البارح. ملي كنا خارجين من هذيك البوتيكا كان جوزيف فرحان، تيحس براسو لاباس عليه وعارف راسو ما غاديش يخدم، عنده بزاف ديال السوايع ديال النعاس مكركرين في يديه. كان قدامنا واحد ال building كبير، بقيت نشوف فيه وفيه واحد ال tableau digital مكتوبة فيه بزاف ديال السميات ديال الناس، شي 250 واحد ولا 300. وانا نسول جوزيف قلت شكون هاد الناس هادو؟ هو يقول لي هاد الناس اللي تتشوف خدموا بزاف هاد الشهر هذا وجمعوا بزاف ديال السوايع ديال النعاس، وني تتكون من الاولين تيحطوك في الطابلو، بسمي عليه الطابلو ديال ال tendance، ولا طلعتي la tendance 20 مرة تدوز ال niveau 2. وانا نقول ليه شنو هو ال niveau 2؟ قال لي تتولي في ال niveau 2 حياتك تتولي زوينة، تيوليو عندك les chaînes ماشي فحال ديال ال niveau 1، ولا خدمتي تتخلص triple ولا 4 المرات les heures ديال ال sommeil على واحد في ال niveau 1. قال لي والحاجة المهمة هي انت تكون niveau 2 ما تدخلش لدارك مع ال couvre-feu مع 8 العشية، تبقى سهران حتى 3 الصباح. هو يقول لي ما كرهتش شحال هادي نكون niveau 2 نتهناو شوية من هاد التماره، ولكن مع l'âge كما تتعرف ما يمكنش نخدم بزاف باش نكون مع هاد الناس في الطابلو. قال لي هاد الناس كاملين تتشوفهم معلقين ما تينعسو ما والو، تيضربوا تماره وتيغارديو هادوك les heures de sommeil، bien sûr غيكونوا des jeunes. انا في l'âge ديالي ما يمكنش نخدم 24 ساعة على 24 ساعة وما نعش. دوزت 3 شهور مع داك جوزيف ما عندنا ما يدار، نعاس تنخرجوا بالنهار، وتيبدا يعاود لي شنو طرا من 2000 حتى 2040، تنديروا الحوايج زوينين بحال شي واحد لاباس عليه. كانوا عنده السوايع ديال النعاس بزاف في يديه، و surtout كان عندي واحد smartphone حتى هو كان مطلوب، donc كنت عطيته ليه وعطاو فيه 4000 ساعة ديال النعاس. donc كان فرحان هذاك جوزيف تيعيش بحال شي واحد لاباس عليه. واحد الليلة كنا في دارو تنتفرجوا في واحد الفيلم، وكما العادة مع 21 غينوض ويقول لي غنمشي نعس. بالنسبة ليه النعاس بحال شي dessert، شي حاجة sacrée، عمرو ما نعس السوايع اللي كان باغي ينعسهم ويمشي في حالاتو. بقيت نتفرج حتى شي 11 ونص الليل ولا 12 ديال الليل، وانا طفيت التلفازه وانا نوض وانا نمشي لبيتي. يلا تخشيت في الناموسيه ودرت عليا la couette وانا نحس بالعروقه ديالي تيتكلاصاو. حليت عينيا ونلقى ديك ديبورا قدامي تضحك، والصوت ديال السكانير يلاه تيطفى. وانا نسولها، قلت لها شحال وانا ناعس؟ قالت لي ربع ساعة كيما صحابك كاملين، ولكن انت خاص تمشي معانا، خاصنا نسولوك شي اسئله. تميت غادي تابعه ويدخلني واحد البيرو وسدو الباب تماك بالساروت، وبقيت نشوف من الجاج. من بعد واحد ربع ساعة ويبان لي واحد الراجل شارف، شي بروفيسور كبير، وموراه كاينه ديبورا، وموراه كاينين شي ثلاثة ولا اربعة ديال les scientifiques. هو يدخل عندي البيرو، بقى تيشوف فيا ومتعجب، هو يقول لي سميتك؟ قلت ليه سميتي بان. قال لي من اليوم سميتك l'agent Enigma 01، ال mission ديالك غتقتل واحد سميتو تريدون. هو يلوح ليا يديه ويقول لي bienvenue dans le projet Artémis. تنشوف هذيك ال scientifique ديبورا كانت هازه ال contrat ديالي والشيك، وهي تقطعهم وهي تلوحهم في واحد الطارو ديال الزبل.